السلام عليكم ورحمة الله. اليوم غادي نقدو معكم شوربة ديال القرعة الحمراء. غناخذ واحد الطنجره وتنديروا فيها معلقه ديال الزبدة كبيرة مع 3 الضروس ديال الثومه، تنحركوا الكل جيدا وتنضيفوا كيلو ديال القرعة الحمراء تكون زوينة ومقطعه بهذه الطريقة هذه. تنضيفوا ليها القزبر ومعدنوس وتنضيفوا الملح مع الابزار تنخليوها تشحر شوية وتنضيفوا ليها الماء اللي يغطيها. من بعد ما تطيب لينا الشوربة تنضيفوا ليها 3 الفرماجات ولا 4 حسب الرغبة، ومن بعد تنطحنوها، وفي الاخير تنزينوها ب crème fraîche وريقه ديال الزعتر طري. وتنتمنى الفيديو يعجبكم وتكونوا استفدتوا منه، والى اللقاء.